يا ابني انا كل همي ان اطمن عليك وعلى بنتي. ما تخافش يا عمي، انا هخاف على عزه اكتر ما اخاف على روحي. اللي انا شايفه ما بيقولش كده يا عماد. بص يا ابني، انت دلوقتي راجل بتبني بيت، واللي كنت بتعمله زمان ما ينفعش تعمله دلوقتي. معاك حق يا عمي، انا خلاص نويت اشيل ايدي من حكايه سعيد دي خالص. انت بتعممني ولا بتضحك عليا ولا بتضحك على نفسك؟ ازاي وانت طالع مع اسكندريه؟ ما هي قربت تخلص، ما ينفعش اسيبه في نص السكه. يا ابني هتروح في داهيه. فضك من الشغلانه اللي انت بتعملها دي، ارجع شغلك بقى وعيش على قدك واخلص. يا حبيبي يا حبيبي، الطمع اخرته وحشه. والله يا عمي والله ما طمع، انا بس صعبان عليا اسيب سعيد بعد وقفته جنبي. هقول لك ايه، انا عارف ان انت واد طيب وابن حلال، وده اللي خلاني ارجع لك البيت. يلا خش يا مراتك، يا واد خش ما تضيعش وقت. يا بنت الحلال خلينا نسمع كلام ابوكي ونرجع شقتي وننسى سعيد وفلوسه. وكل اللي عملناه يروح بلاش؟ يا عزه يا عزه، انت عايزه ايه اللي يجرى لنا تاني؟ يا عماد يا حبيبي، احنا عملنا كل اللي علينا، انت عملت له موضوع الارض وانا عملت له موضوع ابراهيم، يبقى ما فاضلش غير ان احنا نقبض. يا عزه انا خايف عليكي اكتر من نفسي، وسعيد ده سكته كلها مصايب. ما المصايب خلصت خلاص، ما فاضلش غير ان احنا ناخد حقنا. لو انت فاكره ان سعيد شايف ان احنا لينا حق عنده تبقي بتحلمي يا عزه، انسي. امشي ورا الكداب. المشي ورا الكدابين بدخل السجن. انت قلبك ضعيف يا عماد، والدنيا دي عايزه القلب الجامد، هو اللي يعرف يكسب. مش رايحين اسكندريه يا عزه، وده اخر الكلام. عشان خاطري يا عمده، حتى خليها اخر مره، بعد كده ما تسمعش كلامي خالص. وقفت ليه يا سعيد؟ تعالى بس. ايه رأيكم؟ رأينا في ايه؟ في الأرض. أنا اشتريت الأرض دي وهبني عليها بنزينة. بس دي صحراء وبعيد. معلش هي برضه قريبة للشارع، العربيات رايحة جاية. ودفعت فيها كتير؟ تقريبا كل اللي معايا، فلوس الأرض وفلوس الشبكة. طب يلا بينا. بعد كل اللي جرالنا ده لا خدنا ابيض ولا اسود. انا كنت عارف ان ده اللي هيحصل من الاول، انت اللي كنتي عشمانه. كل الناس خدت عرقها، عم شكري وام عزيم، ما عدا احنا اشتغلنا ببلاش. هو ده سعيد، طول عمره ما بيفكرش غير في نفسه. مش طب بتسمعي كلامي بعد كده. استنى انا اللي هفتح. سلامة، ايه اللي جابك هنا؟ جاي تموتني تاني؟ عزة، انت فين يا عزة؟ بقى تسيبيني وتروحي لعماد؟ انت مش كنت خلاص اتطلقتي؟ انت هتعملي فيها مجنون؟ عماد بلاش يا عماد! ادي المكنة هيبقى في الحتة دي. بعد المساحة دي تبقى العربيات تاخد 150 متر، عايز اعملهم نفس الفكر بتاع بره كده. بس انا كنت عايزك تسألني على حاجة، يعني لو احنا جبنا توكيل ممكن يشيل التكاليف ولا ده يبقى صعب؟ انا هعمل هنا مكتب، خلي بالك. مالك يا عزة؟ عماد زعلك تاني ولا ايه؟ بصراحه عماد ما زعلنيش، انت اللي مزعلنا احنا الاتنين. بس يا عزة مش وقت الكلام ده. انا مزعلكم انتوا الاتنين في ايه بقى ان شاء الله؟ كنا فاكرينك هتقدر وقفتنا معاك، خصوصا بعد البهدله اللي اتبهدلناها بسببك. انا مش قلت لك بس يا عزة؟ استنى يا عماد، وقفتكم جنبي على راسي يا عزة وشايلها بجميل. هي فرحتي بالجميله اللي انت شايلها. وبعدين بقى خش جوه عزة شوفي وراكي ايه. هو انت مالك مراعيه كده ليه؟ اذا كان هو مش مراعي غير روحه. انت اتجننتي؟ قومي خش جوه. مش هخش يا عماد، والكلمتين اللي انا عايزه اقولهم هقولهم. ما انتيش قايله اي كلمه، واللي بقوله تسمعيه. هو انت بتزعلي يا عماد؟ بزعلك. بس ما ينفعش تتخانقوا بسببي. لعلمك بقى يا سعيد، كل المشاكل اللي احنا فيها دي سببها انت. انت ما بتسمعيش الكلام ليه؟ اخرسي. ما ينفعش كده يا عماد. حامل؟ ألف مبروك. أنا عاوزك تفضلي نايمة على ظهرك، وكتبت لك على شوية فيتامينات، وأهم حاجة الراحة. بس. انت حامل يا عزة؟ لا انا زعلانه منك، بتزعلي قدام سعيد. انا اسف يا حبيبتي، اوعدك مش هعمل كده تاني. ممكن بعد إذنكم؟ هوصل الدكتور وارجع لك تاني بسرعه. اتفضل يا دكتور.
يا عماد خير، عزه مالها؟ هقول لك كام يا دكتور؟ 150. اتفضل يا دكتور. استنى لا لا لا، سعيد. ما يصحش. دي بالذات انا لازم ادفعها. اتفضل يا دكتور. شكرا. اتفضل. سلام. ايه يا ابني في ايه؟ سعيد عزة حامل. يا راجل الف مبروك يا صاحبي. ماما زمانها جايه بعد شويه جايبه لعب وحاجات واك واك. مبروك يا عمده.